اي فوالا دونك شفتو تور اون جينيرال كيفاش دايره لابارتمون ديالنا. دابا فريمون غادي نوريكم شاك بياس شنو باغيين ان فيت نديرو كل حاجه. مرحبا بكم بعدا في الدار، جيسبر تكون عجباتكم، ولكن مازال ما ساليناش كيفاش غيكونوا لي موديفيكاسيون. نتمنوا انكم اي بيان سور كي قلت لكم مرحبا بالاقتراحات ديالكم. حنا داير غادي نبارطاجيو معكم كيفاش حنا كنشوفوا لابارتمون، شنو هما الحوايج اللي باغيين. اي بيان سور الا كنتو ما عارفين شي حاجه فما تبخلوش عندنا في لي كومونتير حتى نتوما بلي زيدي ديالكم لي زاسوس ديالكم كلشي. ودابا يلا نبداو. الوغ دونك هادي هي الدخله ديال الدار باش نكون معكم اونيت في هاد لابارتي هادي. مازال ما عرفناش شنو غادي نديرو، مي اللي كنفكروا انه شي حاجه تكون اللي نحطو فيها لي كلي ولا شي حاجه بحال هكا كاع ليسونسيال يكون محطوط هنايا. خلي جو سي با انا بس خلي اقتراحاتكم نتوما لانه انا صافي كنحس راسي هنايا بروكا. اي بي دونك ديريكتومون تندخل على هذا الصالون. دونك احسن بارتي من هذا الصالون كامل هي هادي شومي. موا جادور شومي كتعجبني بزاف بزاف. دونك هادي فريمون بارتي اللي حسيت بها من دابا. حنايا كاين واحد الال فوتوي اللي غادي يجي في هاد لابارتي هادي. جو سي با مي هي جاتني بانه خصها شي حوايج زعما خصها تدار فيها شي حاجه، خصنا شي دجاجه ولا شي حاجه لا غادي تحبس. اون فيت هادي ماشي غير شوميني زعما غير ديكور مي فونكسيونيل. دونك شي حاجه جديده هي بالنسبه ليا انا غادي تكون عندي في الدار. خصها لونتروتيان ديال خصها من با مال دوطخ راهم راكم نتوما تعاونوني. مي فوالا رواني قلت لي فوالا كدير شي حاجه دو بروتيكسيون باش الريحه ما تدخلش ديال الدخان، باش الرماد ما يطيحش عاوتاني لداخل عندك، باش يكون داكشي بيان اونتروتوني. فوالا دونك هنا بالنسبه ليا معليش التلفازه جات. انا جيتي كونتر من الاول لان ما عرفتش التلفازه هنا والشوميني تحت منا جي. بون هنايا غادي يكون لو بروميير صالون. ما عرفتش كتسمع لي فرونشمون الفيديو حيت كلشي دابا خاوي. مي هنا دابا غادي تكون هنا في لابارتي صالون غادي يكون هنايا بيان سور واحد البو داير. اي التلفازه اون فيت غادي تكون هنايا هنا لانه دو توت فاصون خليو التلفازه هنايا ما غاديش نقدروا نشوفوا من هنايا نتفرجوا لهنايا لانه ليسباس كاين بزاف. نجربوا. وي بعيد بزاف فريمون بعيد. سينو غادي خصك خصك شي 60 بوس الا بغيتيها تصدق. وي دونك التلفازه نورمالمون غادي تكون هنايا. كي ديما شي صالون غادي يكون رومي كثر من البدايه كاميرا. وي غيكون رومي كثر من البدايه. بغيتو رومي كثر. بون المهم هنايا بون ان شاء الله غادي يكون اهم نقطه في هذا الدار هي اللي نسيتها. هي اول حاجه غادي نبدا بها هو هاد الزليج لانه ما عجبنيش. بون دابا الدنيا مسخه ما نديرش فيها مي اون كونت انه نجيب الزليج. دايوغ جو سي با صراحه الزليج القضيه ديالو غادي تجي صعيبه لانه عاد التماره فيه فيه تماره بزاف. دونك نقول انه غادي نديرو باركين ياك مروان. وي شوي بور. Tu es contre انه نبدلو الزليج بالزليج. ما عجيش عليا الحفار بزاف. انا عجبني الزليج كيبان زوين يعني واخا كاين شويه ديال التراب هنايا ماشي نورمال مع البني وداكشي، مي الا تنقى كيبان فريمون كيعطي واحد. خلينا هذا جنبي ما عجبنيش الزليج. بون هذا لو ديالي انا. لا انا اللي ما كيعجبنيش هو داك الزليج اللي مغلوق، باسكو الا كان مغلوق حتى الدار كيعطي لك شويه كتبان لك بحال الي سومبر. نو ايماجين انه بانه الزليج الاخر ولا ان باركين غيجي فريمون واعر. وي بون مازال اون با ديسيدي لا كولور ديال الباركين مازال هذا تيفهم مازال ثلاثه. المهم الا كنت غادي نبدل الزليج بزليج سيغتينمون غادي تبدل. مي الا كان غادي تبدل الباركين دونك اوكي اوني داكور انا غادي نتبدل. اصلا انا غنشوف معاك انت. دونك هنايا جو بونس انه تكون كونسول. دونك هنا غادي تكون كونسول ما عرفت وين غادي تكون كونسول. ندير واحد جوج كراسات ولا بحال هكا. ما بغيتش الدار تعجبني مشارجي كلها هنايا صالون هنايا فوتوي هنايا. اون فوا مي سي جامي عندكم ديزيدي با. بون قلنا بان كل الارض فريمون خصها تبدل. المهم سيغتينمون ما يبقاش هاد الزليج كنشوفو سوا تبدل بالزليج سوا تبدل بالباركين. مي بون هذا ما حالاش نشوفو واحد لا ديسيزيون خديتها من الدار ديالنا القديمه لانه جافي اونفي انه نبدل الزليج. مي
ابخي قالوا لي باسكو ناويين تبدلوا ان شاء الله هنا القدام بس صراحه اننا نخسروا فلوسنا غير هكا. دونك الزوج غادي يتبدل، صباغه غادي تبدل. الصباغه صراحه انا نقول لكم عندي واحد الاكسبيريونس مع الصباغه اللي درنا بالخيال. هذه صباغه عاديه بون سي لا كولور عرفتش بلون كاسي شي حاجه بحال هكا. الصباغه اللي كنا نديرو قبل ديال الخيال المشكل اللي فيها هو انه كل فوا كتبرد ولا تخربقات ولا كتبغي تمسحها مشات لك الصباغه. دونك فريمون دابا الفلوس اللي كان عندي جو سي با واش نديروها غير في الصالون بوحديتها والبيت ديالي يعقوب سورتو البيت ديالي يعقوب يكون صباغه نورمال مع بابي بون اون فا بار سا ابخي مي هاد الصباغه هادي ما تبقاش هنايا في الصالون بحال هكا سامه. De toute façon هادي سي سيغ انا بانت لي الصباغه في الدار كامله ما غتبقاش بحال هكا. انا ماشي غير واش غادي ندير خالي ولا ندير شي حاجه اخرى جو سي با. ابخي لو بلافون سامبل زوين. هي جينا داك الكوتي هنايا ديال لي ماغازين كوتي ديال الخشب هنايا محطوط ديال هنا بلا كنفكر شي حاجه مي هنايا جو سي با شنو غادي نديرو. خصنا ضروري شي حاجه كاين هنايا شي الو مع شويه شعله في البرد شنو غادي يجي بون ديزيبي جو سي با تشي اون فا فار سا اي كملو. دونك سالينا لا بارتي ديال لو صالون لا بارتي ديال الفوق ندوزو لا كوزين. الوغ حاجه مهمه هي انه الدار ديالنا شوكه اون فيت دونك اللي كتطلع على جوج حوايج. بالنسبه للكويزين غادي نعاودها لكم اختكم راه معقده من الكوزينه. الناس اللي متبعيني في الدار القديمه جيت جامي مونطري لا كويزين باسكو ما ان فيت ماشي سي با لو ستيل ديالي. دونك اون ديسيدي ان هاد لا كويزين غادي تبدل بشهوتي حيت لا نورمالي ما طيبش انت باش تبدلها انت بشهوتك غادي انت اللي غادي طيب فيها. كانت تاخذك ماشي مشكل ما غنخليوهاش بحال هكا فريمون غادي نبدلوها كامله ان شاء الله. دايوغ غادي نبارطاجي معكم فريمون لو ديتاي دو ا ا زد على لا كويزين وكيفاش غادي تولي ان شاء الله. سيغتينمون غادي نشارككم فريمون كلشي مي فوالا ما غاديش تبقى بحال هكا. ديجا حاطين انا في لابارتمون ديجا هي كويزين ايكيبي ملي شريناها سيمي ايكيبي سامي حيت ما كاش لا نورمالمون لا فيسيل لا فيسيل حاجه مهمه لا فيسيل اي كودوطخ ماشين على لافي نو ماشي وي لا فيسيل هي الحاجه الوحيده اللي ما كانش عندي لهيه وغتولي ان شاء الله هنايا دونك ضروري لا فيسيل بون ما عرفنا هذه انا هذا باقي فورنو باقي مازال ما ركبش. انا كندير 4 ما غاديش تقدني امبوسيبل. دونك هذا غادي تبدل وخصني الفوق مي عرفتو شنو هو فريمون غادي ناخذ فوق ان شاء الله يكون واعر. علاش انا نقول لكم علاش باسكو هذاك اللي كان عندي ما كانش يطيب ليا مزيان. دونك خصني في الخبز خصني في الكيكه خصني في كلشي. اي ابخي فهمت بانه خص ضروري يكون عندك فوق واعر باش فريمون الماكله ديالك تخرج كيف ما هي او موان الخبز ما يكرمش لك ابخي 2 زور. دونك فوالا دونك الفور فريمون حاجه ديال حلو هنا الفوق اي كوادر والريفريجيراتور ما كانش عندنا دونك ما كانش عندنا واخا كنقطع هكا دونك الثلاجه كتعمر. دونك هذا ليسونسيال كنقول خص فريمون يتزاد. ابخي فوالا دونك لا كويزين فريمون ما غاديش نعطيكم بلوس كو سا في لو ديتاي باسكو ان شاء الله غادي نشارك معكم كلشي من غادي ديمونطا لو شوا كلشي غادي نشاركو معكم. اي فوالا دونك هنايا كاينه لا بيوندري. ابخي سكو جو بونس لا بيوندري بوغ اتر اونيت انا ما باغاش يبان هاد البلاصه ديك لا بيوندري وتكون مرونه ومخربقه وكلشي. فان شاء الله دونك هذا هو المشكل الاول اللي كاين هنايا باسكو ما عنديش مع هاد لي كابل داكشي خارج لي تويو داكشي ما تيعجبنيش. كي قلت لك كان قال لي واحد الدري بانه كاين هذاك صغير كاش اللي كيسخن ماشي كاش نو اللي هو غير صغور ما فات كيسخن له سوغ بلاص. انا معقده من الفور ديال الغاز ما بقيتش كنحملو هو اللي كان عندنا دونك صافي تبت مزيان انه كاين ديال الضو مي هذا خص اشاك فاش كتسنى تيسخن هذا دونك جو سي با صراحه واش هاد القضيه هذه كاينه ماشي كاينه هي راها كاينه مي واش سي د لا كاليتي ولا لا لانه غير صغور وسور بلاص كيسخن لك الماء دونك جو سي با واش غيكون تياكل الضو ولا ما كياكلش الضو. هذه نقطه مهمه.
اي فوالا دونك سي جامي ما كانش هذا الحل هذا، ما كاينش شي حاجه بحال هكا اللي كتسخن الماء سور بلاص، فاللي مفكره فيه حاليا هو انه غادي نديرو هنايا واحد الخشبه. المهم داكشي غادي يكون مقاد مزيان اللي غادي يدرق ليا هادشي كامل. دونك البلاصه ديال الماشينه لافي هي هذه، وهذا ليسباس هذا. صافي كون هذا ليسباس هذا فريمون غنخرج بزاف ديال الحوايج. دونك جو كونط انه هنا يكون ان تيغوار اللي غادي يكون فيه كاع الحوايج غادي نستعملوهم في بيان سور في التصبين ايتترا، مي فريمون داكشي غادي يكون مقاد كلين، ما غاديش يبان لكم بون داكشي ديال مسحوق الغسيل، ما يبانش لكم مسحوق الغسيل بارتو. اي فرونشمون عجبني هذا سا جيم بيان. المهم كنفكر هنايا كاينين دي بلانط، بريف كنفكر هنا كاينين دي بلانط وحاجه واحده اخرى نشار غادي نديروه من هنا لهيه، صوف كو هذيك لا باريير كتلصق هنايا غادي تكون كتلصق في الجهه الاخرى، كنشر مي كنسالي كتجمع باش هذا السباس دائما يبقى كلين، ما كاينش شي حاجه سميتها السطوله والكراطه كيدور حدايا، نو نو. يلا زيد نكملوا. وكاين السطح تدير السطح بون مي انا ماشي انسانه سطحيه. انت عميقه. انا عميقه. نو انا ما عنديش انا غير شفتو مع يعقوب، يعني الا كنت انا بوحدي اوكي، مي مع يعقوب بيان سور هذا احسن كادر فوتو غاجي هنايا. بعد الدرج يدير باش هذا بارتي اي بيان سور الصباغه غادي تبدل سا سي سيور. الوغ هنا كاينه فيت الطواليت الاولى هذه ما نكذبش عليكم كنا باغيين نحيدوها، نو فيت دو سال دو بان اون طواليت ما جاتني بزاف هنايا وهي بون لا شومبر كوشي ديالنا اوكي، مي كاينين جوج في هاد البارتي بخي قلت اوكي نخليوها انفيتي لانه كنا من باغي نبدلوها، كنا باغي نديروها دريسينغ ليعقوب. اون فيت ماشي غير دريسينغ ليعقوب، غيكون فيه بزاف ديال الحوايج اللي غادي يتجمعوا باسكو واخا راها كبيره ماشي عجبني داير السليج ديالها، فقلنا اوكي غادي نخليوها من بعد عاد غادي نديروها محاشوش لكم. قلنا سي ابخي ان شاء الله عاد نشوفوا الا ما قدناش شي حاجه ليعقوب نقدروا نهدموها وندخلوها كاريمون في لا شومبر. اي سينو هنايا فكرت هكا دي زاكسيسوار اللي قالتو غادي يزينوا لا طواليت بلوس وصافي. المهم بور لانستون هادي غادي نحتفظوا بها، ابخي من القدام ان شاء الله غادي نشوفوا. اي هذا دونك سي لا شومبر ديال يعقوب. دونك حنا ملي كنا باغيين نحيدوا الطواليت كنا غنحلوا لها الباب ديالها هنا، غتكون الباب هنايا وغيكون لاكسي ديالو، مي بون هادي ان شاء الله مهما القدام هكا. الوغ هنا سي لا شومبر ديال يعقوب. ما كنتش باغا نديرها ليه لا شومبر الاخرى لانه الاخرى فيها البالكون. ميرسي فيها البالكون، دونك خفت عليه دابا مع تبارك الله 3 ولا كيتحرك ولا كيفهم اكثر ولا كيبان لي زعما شي حوايج ماشي بحال قبل. لا رياليتي قبل فريمون كان خواب، مي دابا جاني الحياه بدا كيزعم بزاف، ف انا ديسيدي انه هنا غادي تكون زعما غيكون سيكوريزي اكثر من انه يكون فيها شامبر اخرى. ان شاء الله هنايا عاود لا شامبر ديالها غادي تكون ليسونسيال ديالو، هذا غيكون لونفيرونمون ديالو غادي ندير ليه لي جوي ديالو كلشي باش من غير يربي بخير لا شامبر لانه كيربي ليا كلشي. اون فيت صراحه لا شامبر ديالو اللي درت عليها لانه درت فيها الماكياج ديالي، دونك صراحه انا اللي لاقط. الشومبر ديال يعقوب روعه ماشي غير ديال يعقوب بوحدو، فوالا مي ديالو اكثر من انه ديال يعقوب صراحه. دونك فريمون قلت هاد البلاصه هادي غنخليه يتاكلاطا فيها. قلت غتكون فريمون انا غادي ندير الضوء تاع كلشي ميم هاد الحيط هذا لانه هو اخر زبله دارها هو انه رسم لي الحيط، فريمون غادي نخليه يفجر كاع داكشي ديالو، غنعطيه لا ليبرتي توتال انه يكتشف. فهادشي علاش هاد الزباله غتبقى زباله نورمال. وهذاك الحيط بون غادي يكون بابي بان. ديجا المهم لا شومبر راني دايراها في راسي كيفاش غادي تكون، خاص غير لا ديكوراسيون حيت بغيتي حاجه تكون واخا هكا خاصه بوليت صغور. يعني خصني يعقوب يتكلاطا باسكو بهاد لاج ديال 3 ans جاني فريمون بحال تبدل ولا باغي يكتشف اكثر ولا باغي يدير بزاف ديال الحوايج ولا تيريزوني اكثر. دونك صافي ماشي غادي نبارطاجي معاكم هادشي كامل. اون فيت فكرت هذيك الفكره ديال انه يكون باركي زوينه ليعقوب لانه يعقوب عنده كيتمشى بزاف بالحفا. غادي ندوزو لهاد لا بياس، هادي لا بياس ديالي ما غاديش تدخل. ما غاديش ندخل ما غنصورش ماشي مشكل.
قول يعقوب انت ما نصورش ياك؟ لا نصور ياك؟ هذه علاش قلت ديالي باسكو داكشي اللي حاولت منه يعقوب في الدار هذا نكون هنايا دونك هاد ضروري كان خصنا لابارتمون ديالنا تكون فيها 3 شومبر يعقوب انا وهاد لا شومبر ديالي انا ومروان باسكو عندي الخدمه دونك كنبغي واحد البلاصه اللي تكون ديدي فوالا بلاصه ديال التصوير ديال المونتاج ديال الماكياج ديال المزيكا ديالي وي ديال الشغل هنايا المهم داكشي ديالنا انا وياك لي زاكتيفيتي اللي كنديرو الجيتار ديالك المهم داكشي ديال كامل غيكون هنايا داكشي ديالي هو غادي يكون هنايا احسن حاجه تكون حاطه هنايا كاين لارموار دونك لارموار صراحه كبير فريمون لي زارموار والله الا عندهم واحد الدور كبير في الدار كانوا عندنا في تيامات فاش كنا في تيزنيت فريمون كان الدار كامله فين ما دخلتي كتلقى بلاكار وبني بالحيط كتلقى داكشي فريمون واعر كتسخشي فيه الحوايج اللي بغيتي ما كتبقاش حاصل فيها حرزونا انها تكون دونك هنايا ان شاء الله غادي يكون مون بيرو هنايا فين غادي نكون كندير ايديتينغ جو سي با مي غادي تجيكم بيزار مي انا البيت باغي نخرج منه شحال من حاجه فات ما بغيتش يكون غير تصوير مي او ميم طون بغيت شي كنابي لي ولا شي حاجه انتخ جو سي با موا يجيك شي واحد باش الا عييتي تنعسي هنايا الا عييتي من الخدمه تنعسي تخلي لي البيت الاخر غنسدو بالساق حيت انا كاين بالكون كوما مع لا شومبر ديال مي سي جامي زعما شي واحد ما عرفتش كيفاش غادي نخرجوا من هذا البيت كنابي بون غادي تكون ان شاء الله لارموار تما غادي تكون لا كوموند ايتترا ابخي هنايا الماتريال ديال الكاميرا تريبيي ايتترا لا لوميير كلشي بون جيساي انه نخدم دماغي عرفت نقول لك واحد القضيه غادي تضحك بيا ملي خديت لو بلون ديال الدار المجهودات الشخصيه ديالي صفق عليا مروان انا صفقت عليك غنطلق الكاميرا لا ما كنصفق خديت لو بلون ديال الدار ودرتو بلون 3 ديك واحد لو سيت اونلاين وصوبت فريمون حيط بحيط بياس ببياس وطلعتها بلا ديكوراسيون ديالي صراحه والله الا كاينه هذه القضيه هذه صدماتني نهار وراتها لي عرفتي قلت له شنو واخد ارشيتكت ولا يوتيوبر شتي سمعت صناعه القضايا والله الا صراحه انا عرفتي جات وراتني الدار في البيسي كنشوف كنقول لها واش شي حد صاوب لك هذا الشيء قالت لي لا انا قلت لها لا شي حد اللي صاوب لك هادشي قالت لي والله حتى انا واش حتى لقيتها كتبدل وكتموديفي وتريف في الحيوطه ومن بعد دارت هذوك لي موديفيكاسيون اللي ناويين ان شاء الله نديروهم دارتهم ابليكاتهم في هذاك اللوجيسيال وي بغاو بالميتراج درت كلشي بالقياس باش نعرف كل حاجه كيفاش غادي تجي دونك مازال خدامه يعني اشاك با كنبدل شي حاجه باش شنو غادي يقدر يخرج مي فوالا انا تخيلت بواحد الطابي هكا مستيليا مع تما ان كوتي اون فيت لابليكاسيون حطيت هنايا فوتوي مي فوتوي نورمال مي لا انا ما بغيتش فوتوي نورمال بغيت شي حاجه اللي مازال كنفكر فريمون مازال كنفكر دونك هذا اون فا ليسي تو ابخي ان شاء الله كي قلت لكم لي زيدي نقول لكم دي زيدي كنت تحت قولوا لي دونك هنايا هذا بارتي اللي ما خصناش نيجليجا دونك ها نتوما كتكون غادي تدخل حيط هذا السباس بغيت نستغلو وفاش غادي نستغلو مروان الصبابط يس اي بيان سور هاد الحيطه ما غاديش تبقاو سامبل لي تابلو ايتترا دونك غادي نبغي الحياه في وسط الدار اي هنايا دونك سال دو بان اللي فيها اون دوش بيني وبينكم ما كرهتش نعاودها كامل هو بيني وبينكم ما كرهتش انه نعاودها ما متفقش معايا مروان علاش تعاودها حيت انا جاتني مزيانه ما تكونش عندك جواب حيت علاش حيت انا بانت لي الدوش جا تما جا لداخل هنا غادي يكون واحد الباب مثلا هنا غنديروا واحد هنايا غيكون لاصق باب ديال الزاج ملي كتبغي كتحلو بحال هكذا كيتحل هاد الجهه هادي صافي كوليس هنا كاينه لا طواليت ولا لا كوليس ما يجيش سي الكوليس هو اللي غيجي فين غديري كوليس بحال هكا اي كوليس هكا كتدخل بحال هكا ولا بحال هكا وعلاش ما ديريش باب بحال هكذا اللي كيتحل مثلا غيكون هنايا الجاج غتشدو غتحلو من هنايا طق وغيتحل هاد الجهه هادي واش العبار ديال قد هكا غادي يكون هو اللي كيتحل قد هكا فهمتي اش الكوليس بون هادي نقدر نقولوا 50% عجباني 50% ماشي 100% 50% دونك غادي نشوف انا اللي قدام واش غادي نتقنع ولا ما غاديش نتقنع مي بون في الشك هادي في الشك دونك
ما عرفتش جاتني هنايا بحال ما كاين اسي دي سباس نقدروا نستغلوا فيها هنايا طواليت اوغ كو هادشي مي سورتو واحد لا بارتي ما تحملهاش هي ديك لا بارتي ديال ملي كتكون خارجه واحد كيقولوا ليه هذا التيو داك كبير ديال لاشاز داك هذاك اللي جو ديتيست هذاك كيكون خارج. اي دايوغ ما تعجبونيش هادو اللي كيكونوا لاصقين مع الارض، كيعجبوني يكونوا لاصقين مع الحيط. سا باغ كونطخ جيم با. بون هادشي اللي قلت لكم ابخي جو سي با عرفتي هذيك تحفراج كانوا داك لي برودوي يكونوا داخل فهمتي كيفاش. تما تقدر دير ديتاجير وين هنايا راه سي كاين ايطاجير ديال الفوطات هنايا غتجيو بحال هكا وي الفوق مي هنا زعما بحال تكون محفوره ولا شي حاجه فهمتك هكا مهم زعما باش تلعبي على هاد الفسيفساء عقت عليك بهاد الفسيفساء عرفتيني يا خويا. On va ça. Et la pièce principale, c'est notre chambre à coucher et voilà. هذه كانت اهم حاجه كتكون مروان نديرو خويا الابارتمون تكون فيها دريسينغ ويكون فيها بون تكون فيها سال دو بان يعني يكون كلشي البيت واحد. بغيت كل حاجه تكون شاده الخط. الوغ كيف كتشوفوا هنايا قلت لكم قبيله قال لكم مروان بلوتو لاكسي ديال هنا كاين طراي هادشي اللي غادي نعاود لكم كنقسم لكم بالله عرفتوا شي 10 مرات باش كلشي ما تجي معنا للدار نعاودو نفس البلان اللي عندي في راسي. باش نكون معكم اللي كاين هذه هنا كنا غادي نديرو لنا موسيا دونك الموسيا ان شاء الله غتكون الديدي ديالها طالع للفوق سا جادور بهاد الديدي تكون طالع مي يا اسي ديسباس هنايا وفي البلاصه ديال الدريسينغ عندنا دريسينغ صغير دونك دريسينغ اللي ما نقدر مروان ولا ليا دونك اللي فكرت فيه هو انه نغيبو الحيط وغادي نزيدو واحد شويه هنا تبعوا معايا مزيان دونك غادي نزيدو هنايا هاد الحيط نزيدو لهنا. المهم يبقى لنا هنايا لي دو تاب دو شوفي وتبقى لنا موسيه هذا هو ليسونسيال عندنا في هاد الاشهر ما بغيتش شي حاجه اكثر من هادشي. اي دونك من غادي نريبو الحيط غادي نزيدو لهنا ça va donner plus d'espace لهاد لابارتي هادي. دونك تخيلوا معايا بان هاد لابارتي ديال الدريسينغ تكاحدات تمايا دونك غيولي عندنا بلوس ديسباس. اي ثاني نقطه مهمه هي انه هنا عندنا دونك صال دو بان غادي نسدو لها الحيط ديالها هنايا صال دو بان وغادي تحل هنا وغادي يكون الباب كوليس. تبات فهمتي مروان؟ حيت لا فهمتي انا فهمت لا فهمتيش ضربتي بزاف يكون فهمتيني لا فهمتك مي بون ليسونسيال عندنا هو انه ولكن غير باش تزيدي تشرح لهم بزاف شنو هو لوبجيكتيف ديالك الا كنتي غتسدي هاد لابارتي هادي منين وغتحلي باب هنا هو انه الدريسينغ يولي فوالا دونك حيت انا نشرح لكم الا جبنا هاد نفس المسافه اللي كاينه عندنا في الحيط درناها هنا راه يولي عندنا هاد البلاصه غنوليو نتحركوا. هادشي باش اوني اوبليجي انه نريبو الحيط ونزيدو غاديكالي هاد لابارتي هادي غاديكالها لجهه اليمين وغادي تبقى دونك غنربحو بلوس ديسباس بحال اون فا ريفينير لو ميم اسباس اللي كاين فوالا. وهنايا غيعاود يدير نفس الشيء اللي كاين هنايا غادي يولي اون فاس معاه من هاد الجهه باش يجي يجي داير وي باش غيولي اي اوني اوبليجي انه نعاودو دونك دريسينغ. ما كانش صراحه داك ليسباس اللي الفوق هذاك حتى هو يعمر باسكو سا سيغ غير يكون تما حيط. جو سي بلي عندنا بزاف ديال الحوايج عندي بزاف د الحوايج مروان تيضحك حتى انت خويا عندك بزاف د الحوايج انا اللي عارفه ولا اللي كنطوعها دونك حتى عندك بزاف ديال الحوايج ديكم غادي نشغلو ما غاديش تقدنا دونك هذا هو ليسباس اللي باغي نستغلو دونك غنسدو الحيط غنسدو الباب باردون وغادي نديرو هنايا الكوليس باش ما غاديش تدينا ليسباس. مالوغوزمون ما نقدروش ندخلو في هاد لابارتي هادي باسكو الطواليت الاخرى اللي ملاصقه مع هنايا وي داخله عندنا شويه. اي دونك غتبقى لابارتي ديال الصال هادي 100% خصني نعاودها ما كاينش 50% ما كايناش 100% هادي خصها تعاود. اي دونك غناخد دابا راحتي باش نشرح لكم باسكو هادي جو كونط انه تبدو كامله. مروان الي كونطر انا عاجبني الزليج وي ما عندناش ولا مين فهمتي كيفاش والله هادشي زوين باسكو انا نو كيفاش تشي جيدي واحد النوع هنا في المرايه والله هذه غادي نوريها لكم في البلان 3 دي اللي خدمته. درتها كامله مغرق كلها الارض مغرق الفوق مغرق كلها دايره مغرق.
اي دوكو هذا ما كاينش قد هكا كان قد سخت هذا ان فيت هاد دايرين لافابو صغيور وهاد هادي فريمون كبيره. دونك غادي نديرو شي وحده غير صغيره يكون هنايا ان رونجمون غنكون هنايا. علاش غدير صغيره؟ بالعكس هذا بابا غادي يكون اسك قد هكا هابط مثلا فهمتي. علاش ما يكونوش جوج؟ نو نو سا سيغ غير جوج اصلا هذه الطواليت ديالها من الطواليت ديالك راه لها قاسمين هذا مرة كلشي والله كنضحك مي زعما سا سيغ غير عمرنا ما كنتلاقاو انني في نفس الوقيته في الطواليت خصك تعرفها. اما يعقوب يعقوب تكذب بون جو سي با واش غادي يجيو هنايا الا جاو جوج نديروها مي بغيت هنايا الرونجمون ندير لي سوان ديالي وداكشي كله نديرهم. دونك فريمون بغيت لي سوان ديالي كلهم يكونوا في الطواليت. اوكي دونك غادي تكون مهم غادي تكون هذه وحدها عندك لي سباس الفوق مازال. بون هنا بغيت الرونجمون فريمون ديال لي سوان اكسيتيرا. اي بغيت هنايا هاد البنوار ان فيت بغيت مشكله بنوار بوز ليبر محطوط بحال هكا بوحدو ما كاين لا هذا لا هذا غيان دو بوز ليبر مشهيه من كل قلبي. بغيت بنوار واخا انا في المره الاولى ما كانش عندي معنا بنوار مي ابخي لقيت بلي انه واحد الحاجه زوينه باسكو سا مو بيرمي انه نرتاح وسط منه. دونك قلت كون جا اونفي انه كاين لا دوش دونك ها هو جوست اكوتي مي هذا الا بغيت الشوش هنايا الا بغيت ديتونت وداكشي فريمون كنحتاج بعد الوقت انه نتخشى كامله ونحس بداك الراحه. دوكو قلت والو هذا غيبقى مي ماشي هذا بوز ليبر فريمون بوز ليبر. اي بغيت دونك هادو يكونوا سسبوندو ما يكونوش لاصقين عند في الارض صا جيم با ما يكونوش لاصقين في الارض سورتو هذا جيم با. دونك يا با مال دو تروك انا غادي نديرهم عارف بانه ما تقدرش تدخل من هذا الباب غادي تدخل من الباب اللي حداها. دونك افيكتيفمون هذا البيدا هذا خصو يطير ما خصوش يبقى خاص هادشي هاد لي زارتيكل كلهم يتبدلوا. دونك اون فا ترافالي سو سا اي غادي نشوف ان شاء الله زعما سكون بو فير مي والله الا غادي نوريها لكم. اجي نقول واحد القضيه واش تا با شونجي دي دابا من الوقت اللي وريتها لك 3 دي كلها ماغر كي جاتك؟ وي المهم الديكور اللي وريتيني تما ولكن خصك تابليكي. وي ان شاء الله. دونك الاحلام ديالنا خصنا نحققهم بيان سور علاش ما نحققهم ان شاء الله. يلا كملي دابا. دونك فوالا هكا هذه اللي قلت انا سير انها خصها تبدل لانه ما كاينش كان 50% عجبتني ما عجبتنيش. وهنا عندنا الخدمه فريمون عندنا هنا الخدمه فوالا. دونك ملي كنحل الباب ها كيفاش كنشوفوا الدار كندوزو نلعبو ولا خصك كل حاجه تبدا في الدار اللي واحد الشفيفه واحد السياقه. وصلنا لنهايه ديال الفيديو كنشكركم بزاف حيت دابا تفرجتوا فيها. بي مرحبا بالاقتراحات ديالكم بيان سور مرحبا بكاع لي سوجيستيون ديالكم اللي غادي تعطيونا. زعما حنا غادي نصنتو لكم غادي ناخذ اي حاجه بعين الاعتبار. الا عندكم دي زيدي ديكو عندكم دي اي واي نيزيتي با انكم تشاركوا كلشي معنا. صيفطوا لي انا الاول باش نشوفوا باش من بان شي حاجه ما عجبتنيش شي حاجه اللي من عندك ولا انا اللي لا حتى شي حاجه عجبتني ولا انا اللي قلتها لها من عندك الذوق مروان الذكاء نو الذوق حيت اختاريتيني. المهم الذوق في هادشي راه كنعرفوا ليه واش فريم الله اعلم. لا تبارك الله عليك. دونك فوالا وصلنا للنهايه ديال الفيديو. دونك نيزيتي با انكم ديروا لايك وسبسكرايب على القناه ديالي. بيزوات.